قالوها من زمان، قالوها من زمان لأي واحد متضايق أو واحدة متضايقة ومخنوقة. قالت لك كده بالإنجليزي I will survive. سأعيش، سأبقى، يعني كل القوة اللي فيا هتخليني أستمر. صح. دي من أجمل الأغنيات الأجنبي، وبتعبر عن شيء جواكي ولا؟ هي بصراحة بتعبر عني، ده أكيد بتعبر عن أي بنت أو أي ست، ومش بالضرورة تبقى لشخص. يعني احنا دايما بنعيش في مشاكل، دايما بيبقى في عندنا حاجات بتنجح حاجات بتفشل، ودي حاجه طبيعيه. فالواحد انه يسرفايف الحياه، دي الحاجه اللي احنا عايشين علشانها يعني تقريبا. فكريني بالليركس، فكريني بالكلمات كده لوحدها من غير غنى. At first I was afraid, I was petrified. في البداية كنت خايفة. خايفة، كنت مرعوبة، أو I was petrified. Kept thinking I could never live without you by my side. افتكرت إن أنا عمري ما هعرف أعيش وأنت مش جنبي. أنت أو حاجة معينة يعني، ممكن يعني على حسب الريليشن بقى يعني. ممكن أنت كشخص أو الحاجة دي، إن هي عمري ما هقدر أتخيل إن أنا أعيش من غيرها. Kept thinking I could never live without you by my side. But then I spent so many nights thinking how you did me wrong. وقضيت ليالي كتيرة بفكر انت غلطت فيا قد ايه، او ازاي عملت كل هذا الخطأ في حياتي. Then I grew strong. لو هنكتب عارفة ترجمة أنيس عبيد، كل الخطأ الذي اقترفته في حقي. كده هتبقى كده. Then I grew strong and I know how to get along. فبقيت يعني كبرت وبقيت اقوى من الموقف اللي حصل ده، وعرفت ازاي ان انا اتعايش مع الموقف واتاقلم. I will survive. I will survive. ساعيش وابقى. يس. يلا. First I was afraid. Petrified, kept thinking I could never live without you by my side. But then I spent so many nights thinking how you did me wrong, and I grew strong, and I learned how to get along. جاهزين ولا ايه؟ جاهزين؟ And so you're back from outer space. I just won't be anybody here without that look upon your face. I should have played that silly like I should have made you leave your key. Found over just one second, you'll be back to bother me. So I now go, walk out the door, just turn around now, 'cause you're not welcome anymore. Weren't you the one who tried to hurt me with goodbye?
نكمل ولا ايه؟ نكمل ولا ايه؟ مش سمعك. ايوه. هما كانوا جدعين جدا كمان. ايوه لا قوي صراحه. جمهور جامد جدا فظيع.